يا ربي. السلام عليكم. شاروخان صلاح، الحمد لله. يا وني منور، الله يحفظك. ايوب كي اخويا، لاباس؟ ما كرهتش تصيب سناني او ما كرهتيش اختي، شحال ديالك. الله يجيب لك. شحال زراعة الأسنان كامل؟ والله اختي ما عندي فكرة، اتصلي معنا في الخاص وجاوبك الموظفين ديما la classe. الله يحفظك. السلام عليكم. نوفل هانية بخير الحمد لله. تحليل عيادة في المغرب ما غيخليونيش، حسيت بزاف. عملية تكميم شحال؟ إجا معاك ال classe نوفل، الله يحفظك. الملكة روان نجاوبك على أمك مع من ناعسة، فهمتي؟ روان نجاوبك على أمك مع من ناعسة، ما خرجتيش تقودي بال live يا أم شنطة. وما ما دايرش سفيان اختي. هي اسطنبول، انا في اسطنبول. تحياتي لما تشرح في الصلاة بومين. Tu es vraiment très beau garçon, merci, c'est gentil. اجي ندير لك bloc. يلا bye. عافاك خويا، واخا ما نخسرش الهضرة، حشمت نسبك. يلا دوري تقاودي موسخة. الملكة روان، الملكة روان، نتوما عارفين وحدة ملي كدير ملكة في ال profil ديالها، عارفين ياك ولا ما عارفينش؟ غادي نشرح لكم البنات. ملي غتلقاو مثلا وحدة دايرة ملكة روان، ملكة فلانة، ولا queen فلان، ولا queen فلان، واش عارفين هادوك البنات شنو خدامين؟ هادوك c'est des prostituées. سمعوا مني كنهضر معكم، انا اللي عندي l'expérience في الحياة ومع هاد النوع، هاد ملكه رانيا ولا ال queen فلانه ولا queen، هادو c'est des prostituées. هاد الناس كيديروا l'escorte، هاد الناس كيمارسوا الدعاره، هاد الناس مولفين بالخليجيين. الخليجي ملي كيكون وحده مسيطرة، وحده كتكون dominatrice، كيسميها الملكه، وعزيز عليهم دوك الرجال، عزيز عليهم البنت تكون مسيطرة وتكون قوية زعما تسيطر عليه، وهي كتنوض كتيق راسها وكدير راسها ملكه. اقسم بالله كنهضر معكم بصح، وكذبوني في التعاليق. اي وحده دايرة في ال profil ديالها ملكه فلانه او queen فلانه او الملكة فلانه، عرفوها بان هي اللي كتزيد لراجلها او اللي كتزيد لصاحبها او اللي كتزيد ال client ديالها، يعني تيكونوا مسيطرات، والراجل مسكين كتيق راسو زعما هو راه خاضع، وهي راه ملكه، هي ملكه عليه. ولا حتى بصح ولا الشيخه. اجي انت يا عبد دير لك bloc. زيد نقرا. c'est vrai شفتك في فرانكفورت. راني جاي غدا، اليوم كاين في اسطنبول، غدا غنكون في فرانكفورت، غدا ان شاء الله مع الصباح، مع 7 الصباح نكون في فرانكفورت. تقريبا شحال ما عرفتش انا كتهضري بحال. لا حموده ماشي ملكه، حموده كلبه. اجي انت هاد برشلونة. نبلوكيك. دوز الباري مرحبا. راه ضروري غادي نمشي عند صاحبتي dominatrice هي، ولكن كتسمي راسها ملكه، لانه الخليجيين ما كيقولكش dominatrice، تيقول لك ملكه، فهمتي؟ فاغلب دوك البنات اللي دايرين في سناب شات، انستغرام، تيك توك، دايرين الملكة فلانه، هادوك تيكونوا عاهرات، ياك؟ تيكونوا عاهرات مسيطرات، تيكونوا des prostituées اللي كيخدموا بالفلوس. الو، oui لاباس حبيبتي، الحمد لله لاباس، الله يحفظك. شوفي، انا غدا نكون فرانكفورت، ياكي؟ وبغيتك تهضري لي مع هذاك السيد باش الا كانت ندوز للبال. Oui, exactement. Ah. كاع شوفي غدا باش الا كان OK هو هذاك، ما كانش ثلاثة نرجع بحال الا لتركيا بلا ما ندوز لفرنسا، صافي. يلا حبيبتي، واخا، يلا نعم. شحال تبقى في فرانكفورت؟ نبقى نهار ولا يومين. ما بقى كيبان لا هو راجل ولا هو امرأة. اذا باينة لا هو راجل ولا هو امرأة، اذا كان بان زامل. قولها واسكت، مالك حشمان؟ هذيك النسخة ديال خديجة ما بقى كيبان لا هو امرأة لا هو راجل، اذا شنو كيبان؟ زامل. ايوا قوليها واسكتي عادي، فين هو المشكل؟ صحابك انا من داك الناس اللي كيتعطلوا، انت شوية ça va pas، انت راه شوية يمكن فيو. انا هاد الكلام ديالكم كاع ما كيأثر فيا. القايدة عيسى الله يحفظك يا حبي، طلعي معايا القايدة نسولك شوية. شرفتي شفتو باقي شاد في راسي، الحمد لله، لا تجاعيد لا لحم مرهر، الكحولية، الرطوبية، الزين، شوف القصة، أي سنان، النيف، الجسم الأنيق، تقحبين، la classe، اللي بغيت كلشي موجود. كيتلي في عمري ومعذب. اي ناري ناري ناري. هادي غير باقي ما درتش فيلر والبوتوكس في الايام، نهار غنبدا في الفيلر والبوتوكس غنجبد هادشي، اوهو كي غنبان باقي فيك الانوثة. ايوا الحمد لله، النعمة ديال سيدي ربي. واش انا غنتقابح مع سيدي ربي؟ ربي بغاني نكون مأنث. الله يحفظك سيدي ربي. نعمه ربانية، انا راضي بنعمتك سيدي ربي، وراضي بخيرك اللي رزقتيني، وراضي باي حاجة موجده ليا. صاحبتي وتخليني كنقبط الصف. واش انا معاك القايده غيتا؟ كي دايرة الزين يا خويا؟ زيانيتي، حيدتي داك الزعوريه، جيتي فن. ايوا شتي. والله الا فن حبي. ما كيجيكش معاك الزعر، خلي شعرك كحل. لا، حيت كنت زعره وما خصنيش نصبغ حتى تفوت 6 شهور، حتى فات 6 شهور عاد صبغتو، فهمتي؟ جاك زوين، ما تداش العباد الله، خلاهم محكوكين منا، كيجيهم على غيره. بيني وبينك القايده غيتا، قولي. قولوا لهم. انا من دوك الناس اللي اللي عاشرتي à l'époque، واش هادوك الناس اللي وصلوا l'âge ديالي كيبانوا صغار ومبوكسين بحالي ولا كيبان فيهم الشرف؟ وانا وياك تكبر عليا بعام، انا وياك راه كارمين، انت 83 انا 84. حنا كنهضروا على الناس اللي في l'âge ديالي. ويلي وجههم كنهضر على تكلبوا رجال. ولاو شارفين حالتهم، وجههم مجلود. مشى ليهم الشعر، مشى ليهم الفورمه. بزاز الدلاو. اويلي، حنا نهار الدلاو البزازل حيدناهم. ربي العظيم. ناقص دير العملية الثانية وصافي ولا نحيدها. لا هكذا تشي bien والله العظيم. هذوك البزاز بحق بيني وبينك دخلوا عليك مباركين، سعوديين مباركين. درت بهم الفلوس حبي ثلاث القطرة وانا نحيد. درت بهم استثمار وطلقهم. حبي كنت كنعرف كانوا يجيبوا لي الفلوس كنت درتهم، خليتهم يطولوا شوية حتى يغمالوا. ويلي انا بزاز ديال ترمتي ما درت حتى قلوه في حياتي. وحبي راه ضي العقل والو. ذاك ما كانش كنتي، كان عندي الزهر ديال شحال هادي والعقل ديال دابا كون درنا. انت بخبارك غير كون كان درتي شي بونداكاني وكراه في ديك الوقت كراه درتي الفلوس. كراه نديرو دابا. غير نفع معايا كراه غير دابا. لانجري كيعطيك غير 3 ب5. الله يجري تلقى، الله يجري حاشينو دابا مسكين في شي سيلون مع اللوابه تيتحك. ناري اختي غير سكتي. مشكا تا هو عرفتي سميت حفر ليا، كان جاب ليا البوليس في الدار، كان باغي يصيفطني بعمد الحبس خيانة زوجيه، نسيتي؟ حتى هو داو خيانة زوجيه دابا. بداو بالتصوير تزكاك، بقاش فيا انا، بقاش فيا. انا ما بقاش فيا. بقاش فيا داكشي دوزو فيا ما نكذبش. انا يبقى فيا هو راه ولد شي نكذب عليك، واخا والله مسكين ما يستاهلش، غير يتيم ودرويش وغير بوهالي. انا ما انا دخلني الحبس هذاك اخويا، ما نهضرش عليه. عاون. هكا بحال مولينيكس ولاجري كنتشفى فيهم. الشر خارج من العينين ومن الزريعه. حكوا علينا، حكوا علينا خويا، حكوا علينا. اللي حكى علينا كيجيبها في راسو. حكوا علينا بنادم صاحبي صافي، ما بنادم هضرتي مرة جوج ماشي عام عامين 3 سنين وانت مازال تنبح وتحفر ليا، يا طير لي كونطاتي، هضر فيك انت صافي صاحبي، سير صاحبي تحول. حنا كامل كنهضروا في الناس وكنتحاربوا مع الناس، لكن يومين 3 ايام 4 ايام كاع عامين اصاحبي ولا 3 سنين وانت بنادم مازال كل نهار كلنا ضد. شكون نتايا كلنا ضد؟ حنا كلنا ضد. صرت يعني تخشى الهدف ديالهم ماشي انا، الهدف ديالهم هي خدمتي. هاد الناس كيحسدوك ملي كيشوفوك كتسترزق بواحد الحاجة كيبغيو يطيحوك منها، ولكن سبحان الله داكشي اللي كانوا كيتهموني به صدقوا هما اللي تشدوا به. شنو نقول لك واحد الحاجة نوفل، الله سبحانه وتعالى شنو قال؟ يمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. راه تيعياو يحفروا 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 كيطيحوا فيها. ما تحفرش، ملي تحفر ما تغرقش. بنادم كيهضر مرة جوج صافي، صيبتي سنانك، صيبتي انت، هاو هاو ساليتي منه وفلتي لي انا، ساليتي زدتي الحكومة، ساليتي بقي ما هضرتي في كل شيء، كل شيء هضرتي فيه، كل شيء عايرتي، كل شيء سبيتي، ما حتى واحد ما غيتضامن معاك. عادي كنا كنتعاطاو انا وفي شحال عندنا maximum 4 ايام سيمانه كاع maximum، الله يعاون كل بزاف سيمانه. ويلي انا كاع حنا انت جيتي بغيتي دير تستغفر الله تقول لهم انا ربكم الاعلى ولا جابها في راسو حبيبتي ودها طويلة. مازال الاستئناف. نعم. الاخرين هما الاخرين غرقوه دوك ولاد القحاب ديال امريكان ورجعوا للور ولاو تيلعبوا دابا التحديات. مالهم غتسوقوا ليهم؟ راه كانوا حبيبتي تيجيبوا غير باش كيخدموا داكشي ديال الدعاره بيناتهم. عاوتاني راه دابا ضربوا له حتى دوك الدعيمات ديالو، حطوا قال لك الاموال الطائلة. يلا هو دابا تخشى في البنيقه، ما نفعوا لا passeport لا تلواز. ما تفرجش في كاس العالم ديال الميريكان، ما غيتفرجش في كاس العالم ديال المغرب. على الخيبه. انا بعدا ما تفرجش كاس العالم ديالي في قطر. ما تفرجتيش فيه؟ كنت مشدودة حبي. ولكن تفرجتي في التلفازه. التلفازه خويا راه ماشي بحال اللي تكون تما نيت حاضر، فهمتيني؟ انت تبارك الله عليك مشيتي بعدا كاينه شفتي كيجوك الاجواء، عرفتي فرحت فاش تخشيتي معاهم، عجبني الحال. شوفي المغاربة ديال امريكا الله عمرها دار. والله الناس الله عمرها دار، مربين بزاف الحمد لله. شفتهم التعامل ديالهم زوين، ولكن بعدا كي دوزتي حسيتي بالاجواء، حسيتي ماشي اجواء مشكل. داكشي زوينه، حبي داز زوين والله. ماشي مشكل نوفل. شوف بنادم حتى واحد ما كيعرفش علاقتك بينك وبين الله، وما كيعرفش شنو عندك في قلبك و le pourcentage ديال الوطنية ديالك. حتى واحد ما عنده الحق انه يتدخل، صافي. والله ما كنت سوق يوم اختي، والله الا بخير مع راسي الحمد لله. صافي صافي. شحال حتى هو شحال عاون. ايوا داكشي كامل نساوي حبي. شحال عاون، عرفتي انا مشيت انا نوفل عقلتي جيت عندك قبل ما نتشهر، فاش درت عندك الفيلر عقلتي، مشيت عندك العيادة درت عندك الفيلر قديته قبل ما نتشهر، ومشيت لقيت كيقول لي هذا مسكين ما عندوش، هذا ما عندوش، هذا كيعيط في التليفونات، هذا خصو دار، هذا خصو. وديت نتايا بنادم ما تيعقلش ياكل. لا ما تيقر فيهم والو حق سيدي ربي. عندهم ما يقروا نتايا. شوف داكشي الخير درتيه مع الله. الحمد لله. ملي كتشوفي دوك الوباء اللي جاو معايا فينا هما وانا فين، هنا فين كنعرف بان سيدي ربي عطاني على قد نيتي. واحد كيعطي ربي على قد نيتو، voilà. راني جيت راك عايش، راك عايش لا ديال الوباء. كنت كنتفرج فيك، كنت كنتفرج فيك. المشكلة بنادم كدير فيه الخير، كيجي واحد اخر كيعطيه 100 اورو كيقول له نوض سبو، نوض يسبك، في الاخر يقول لك سمح لي راني ولا سمح لي. اذا انت ما عندكش مبدا، انت ولد القحبه حاشاك. راه داكشي اللي كاين، تخيلي. يلا ما عاد كيجيني هذا الصوت هذا. خليك نوفل، خليك معايا. كيجيني سمعتي واحد الصوت. كيجيني داك ديال سليبين. خليني نخرج نهبط ونعاود نطلع. طلعني هذاك تخليني. لا ما نخليكش. يا ربي ورينا فيك عجائب قدرتي. اش هادشي السلامة؟ اش كتقصدي هاد الموسخة ديال حنان؟ عجائب قدرتي زعما سيدي ربي انا فرعون، عجائب قدرتي. تكالمي تكالمي تكالمي. ربي مسهل عليا الامور، ربي ناصرني حبيبه ديالي. ما بقيت تسوق لهادو، خزيت على بنادم، على كمامر، على قباقم كي دايرين كيبغيو زعما كاين يطيحوا لك النقطة. تخرا وسير الزما. فريمولينيكس والله لا خرج ولا تيضرب حبيب بيس. وين الكوردو هذا؟ الكوردو تا هو تيسالي معايا. مالو كدا هو الكوردو صاحبي، قلت له دايرة له قسم هو الكوردو ال compte ديالو. ما يمكنش بنادم صافي حكمت عليه المحكمة، فين غادي يخرج؟ فين خرج؟ ضرب دويره. كوردو bloqua ود القحبه، ما تبقاش تتابعني وتتفرج فيا. ما بيني وبينك نوفل، بنادم صافي حكموا عليه. واش بغيتو تدخلوا في القضاء؟ واش نتوما كتعرفوا اكثر من القضاء؟ مؤامرة. دابا القضاء غيجي يعطي 60 غير هكذاك ظلما. و60 ماشي حتى 4 شهور 6 شهور. الله يستر. وكان مثلا 4 شهور 6 شهور عاد نقولوا كاين الظلم، لانه ظلم 6 شهور، ولكن 6 سنين اذا لقاو شي حاجة اللي كبيرة بزاف. راه حتى شي معلومة ما كتخرج من عند وكيل الملك ولا من عند القاضي، راه تيبقاو تيخربقوا. انا سالت معايا وحده قالت لك كان في المحكمة ومني كان دايز ويقول لي I love you ودار بيدي هكاك. هاي والله ما كتقدري تفنفني في المحكمة، والله ما تقدري تنفسي. انا كنبقى انا فاش كندوز ما دير حركة ما والو. قالت لك I love you، دار لها الله. دابا بيني وبينك واحد ما عنده لا مشروع في المغرب لا والو، كيجي 3 المرات في الشهر، اش جاي كدير في المغرب؟ بزاف خطي بيطي. ويلي انا دابا 3 سنين ما قدرتش نهبط، ما عنديش. ما خدام double face. علاش اختي j'ai double face؟ Il était jamais mon ami، c'était mon ennemi. العدو ديالي هذاك طير لي كونطاتي ودا لي كونطاتي فيهم الفلوس، حرش عليا الداعمين وبهدلني وانا في جورجيا. وموتي شوفي double face. حاجة دابا حنا نخدموا العقل ياكي؟ انت جاوبيني. ما خدام ما ردام، ما كندير لايفات باش ندخل الفلوس. منين كيجوني الفلوس باش كنمشي للمغرب ونجي ثلاثة المرات في الشهر. وعرفتي وديك الشيء ديال وما بقيتش داكشي كندير لايفات. وديك الشيء عرفتي سميت ديك الشيء ميريكان المغرب، وهادشي راك عارف انت قطعتي ميريكان شحال الزباب ديال الفلوس. انا قطعت هذه المرة aller-retour ب1 المليون. ويلي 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 ويلي، وال ticket شحال خديتي؟ اربعه، ticket اربعه، l'hôtel. لا، جلست ال billet ديال باش تما. تدخل. أو ال billet ديال ال train 2 المليون. جوج مليون. والاوتيل 5 étoiles في مانهاتن خديت 6 ايام ب3 المليون ونص. من غير ال shopping وداك الشيء، شريت ايفونات، شريت بزاف ديال الحوايج، خسرت واحد 20 حتى 30 مليون. ويلي ويلي ويلي، وتا حيت كاين بزاف اصاحبي اللي مشاو تما خسروا لا. الاموال الطائله. اغلبية مشى collaboration ولا مشاو من طرف الجامعه، اما المغاربه اللي مشى ياك؟ يعني ما يكذب عليك كذاب. فدي اللي هضر اللي مع مشاو هاد رجال. الشيء وما دايرة ال drapeau د قطر، قالت لك بشحال كتصيب سنان، هضر معاها. تواصل معنا في الخاص حبيبتي ونقول لها. اللي بغات شي حاجة يتواصل معاها في ال privé. donc شنو قلتي شي ما هضري معاها في ال privé اختي. هضري هذا معايا كان في يبان ال privé هنا حبيبتي ونجاوبو. donc اغيتا a besoin، لا لا، كيعطينا حبي بلا ما تبقاي تحكى espoir. سيري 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 اختي، انت زكوكتي ياكلك، سيري. فينك سيري دابا أختي. قيسه؟ راني مازال في قطر الزين، كنسافر دابا، بغيت ندفع شي، بغيت ندير واحد الفيزا نمشي نضرب دويره خويا في فرنسا ولا اسبانيا، نضرب غير دويره. ما كتعرفني انا خويويفه في هادشي ديال الاوراق، ما نبغيش نحرق. قال لك نوفل طلع عليك، كتعرف هاد كانيبال الجزائري كيسب في المغاربه، كنلعب معاه. كنعرفو وصاحبي وعزيز عليا. طلع الطبير، حتى انا كنلعب معاه. انا ما كنهضرش معاه في السياسه، انا ami ami. يلا. فينا طلع. هو؟ شوف شنو هو كانيبال. انا ما عمري قلل عليا الاحترام وما عمري قلت عليه نوفل. الاحترام. صاحبي نوفل غايت. ايوا انت يا كانيبال تردعتي. نوفل حبيبي. لا، انا عمري طلعت في شي live معاه ولا شي حاجة ويخسر الهضره، انا كنحترمو. انا كيحترمني. كنلعب معاه. هو أنا وطني كنلعب معاه، جزائري أنا وانا كنلعب وطني معاه. مغربي، انا كندافع على بلادي وكيدافع على بلادو. voilà. نهار لقيتو في بلادو في ال live ينوض ليا، نهار يقيسني في بلادي في ال live غنوض ليه، ولكن انا ما نخسرش معاه. هاك. لا لا حبيبي، والله غير حبيبي، ونهضر عليها في السناب ونقصرو، يسقسي عليا. لا. يسقسي عليا. خويا وكيحترمني وكنحترمو. هو عزيز. كانيبال، غير كانيبال كيبغي يطلع محتوى صافي. انا كنلعب معاه، تنلعب معاه، تلعب مع شاينات، تلعب مع العالم. إيه لا، هو درويش. راك عزيز تفرجت عليا. الماتش نوفل؟ شكون فيهم؟ ما تفرجتش بيشري. الماتش، شتك قلت لها ديت الاخر في المنهاتن. لا، مشيت تفرجت غير في برازيل اخويا.